حتى نصيب السيد، نصيب الانسان اللي هكا يسيي كيفاش يقلع لي هذاك الكود بلا ما يفورماطي لي، بلا ما يروحوا لي هذوك les emails و les photos، les فيديوهات اللي راني مصورتهم، صوالح بزاف. يعني قلت لكم شاركت معكم يعني شحال من فيديو ما بارطاجيتش معكم، شحال من خرجه، شحال من فطور، و déjà كان عندي عرضه و déjà ما صورت لكمش. دوك هنايا عندي عرضه نعاود نشاركها معكم، يعني راني مصوره هنايا في هاد التليفون، يعني partager فيه دوكا، وعندي تليفون الاخر يعني كنت مصوره هنا ولهيه. قلت لكم هنايا كنت غسلت هاد الصالون، كنت نقيته انا وبنت عمتي، نقينا وغسلنا هذوك les services ومسحنا هذوك les étagères، مسحنا البيفي، المهم كنا نقيناه. المهم ما يهمش، يعني جات في الكود وما جاتش في، كما يقول لك، ما جاتش في حاجة واحدة اخرى، جات في التليفون وما جاتش فيا، ولا ما جاتش في حاجة واحدة اخرى، حاجة كبيرة.